خاصنا نهربوا من هاد الغابة دغيا قبل ما السبع يشم ريحتنا ويعرف فين حنا. عندي واحد الحل، نمشيو لجزيرة الضباع. واش هبلتي يا حمار؟ واش هبلتي يا حمار؟ بغيتينا نهربوا من السبع ونمشيو لجزيرة الموت عند الضباع؟ ما كاين حتى حل اخر. الضباع يقدروا يعاونونا باش نتهناو من السبع بمرة. الضباع؟ واش متاكد؟ هذا راه انتحار رسمي. واش عندك شي فكرة اخرى من غير هادي؟ هي فكرة وحده وخاصنا نمشيو بها. يلا زيد، انا عارف بلي نهايتي غتكون على يد واحد الحمار. انا الثعلب ماشي الحمار. هيا بينا. حنا هاربين من السبع الظالم وجينا عندكم باش نتعاونوا ونقضيو عليه. واخا، يلا زيدوا قدامي لعند ملك الضباع، هو اللي غيقرر. Follow me. انا خايف بزاف يا حمار، هادشي ما كيبشرش بخير. شكون انتوما؟ وشنو جابكم لجزيرتي؟ وشنو بغيتو بالضبط؟ حنا طالبين الحماية، وفي المقابل غنخليوك تولي انت ملك الغابة بلاصة السبع. فكرة زوينة، هادشي فيما يدار.